ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا بكل مواليد برج العذراء. توقعاتنا النهاردة لشهر يناير 2026، شهر البدايات، شهر القرارات، شهر ترتيب الحياة من جديد ليك يا برج العذراء. في البداية كده التوقعات هتكون توقعات عامة، يعني تحتمل الصواب وتحتمل الخطأ. خدي بس منها اللي يريحك، او خد بس منها اللي يريحك وسيب الباقي. اللي مش حاسس بالطاقة اللي هنشوفها دلوقتي ممكن تظهر له خلال الشهر. قبل ما نشوف الفيديو بتاعنا كده نحط لايك والشير، والناس اللي أول مرة تشوفنا ياريت نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصل لكم كل الفيديوهات بتاعتنا أول بأول. طيب، في البداية تعالى نشوف طاقة الشهر العامة ليك ايه يا برج العذراء. طيب، في البداية هنا يا برج العذراء أنا بشوف إن الطاقة العامة بالنسبة لك هنا هي طاقة مراجعة. طاقة مراجعة، يعني في بداية الطاقة في مراجعة، في حسم للقرار. شايفة كمان ان البعض منكم بيقفل ابواب قديمة عشان يفتح الجديد. بشوف هنا ان العذراء هيكون داخل الشهر ده بطاقة وعي كاملة. يعني ايه داخل بطاقة وعي كاملة يا برج العذراء؟ يعني انت داخل بشكل واعي، منتاش مندفع، مش متسرع. مش متسرع في قرار، مش متسرع في خطوات. طيب ليه؟ لان انت الفترة اللي فاتت او السنة اللي فاتت اللي هي 2025 بالنسبة لك يا برج العذراء، فانت اندفعت في امور كتيرة، وسبب الاندفاع دوت سبب لك انهيار كبير في حياتك. خسرت شغل، خسرت اشخاص، خسرت نفسك، خسرت كرامتك، خسرت حاجات كتيرة بسبب اندفاعك وتهورك يا برج العذراء. فانت ناوي تخش السنة دي، السنة الجديدة بالنسبة لك، وانت بتغير ده او بتهدي من ده. فبشوف هنا انت يا عذراء دلوقتي وصلت لمرحلة تغيير حقيقي، مش عايز تكمل في الوضع اللي انت فيه. بالنسبة للوضع العام وبالنسبة للقرارات هنا بالنسبة لك يا برج العذراء، بشوف ان الشهر ده هيكون فيه قرار متأجل. ممكن يكون قرار سفر، ممكن يكون قرار يخص العمل عند البعض منكم. القرار ده متأجل شوية. بشوف كمان ان في موقف هنا هيحصل فيه غصب ليك. يعني انت هتبقى مضطر ان انت تعمل الشيء ده غصب عنك، لان مش هينفع تعمل غيره او ما قدامكش حل غيره. بشوف كمان هنا يا برج العذراء ان البعض منكم آم، كأن كان في حاجة عندك انت بتقدم لها اعذار، او في شخص بتقدم له اعذار، بتدي له اعذار كتير. يناير بالنسبة لك هنا هيوقف الاعذار دي يا برج العذراء. بشوف هنا ان في طاقة قوية جدا. في طاقة قوية ازاي؟ في حد بيقولك هنا كفاية استنزاف. طاقتك استنزفت كتير. اتعرضت لخيانة يا برج العذراء، البعض منكم اتعرض لخيانة، اتجرحت. الشريك سابك وراح لطرف تالت هنا. دخلت في طاقة حزن، البعض دخل في طاقة اكتئاب. حسيت ان انت قلبك مكسور، مش قادر توصل لحاجة من اللي انت بتتمناها او من الحاجة اللي انت عايزها يا برج العذراء. بشوف هنا ان في مواجهة، البعض منكم في مواجهة ما بينك وما بين شخص، ما بينك وما بين الشريك، ما بينك وما بين حد من العائلة او حد من الاصدقاء بالنسبة لك المقرب جدا كمان يا برج العذراء. بشوف ان البعض هيجيله رسالة. الرسالة دي ممكن تكون صدمة بالنسبة لك، او حاجة حقيقية هتبان فجأة، يعني حاجة ما كنتش انت تعرفها، حاجة كنت انت مخدوع فيها، فبتعرف الحقيقة وبتبان لك فجأة يا برج العذراء. عايزة اقول لكم كمان هنا ان اللي كان مستخبي هيظهر. اي حاجة كانت مستخبية عنك وانت مش عارف حاجة عنها يا برج العذراء بتظهر لك. آم، الشيء اللي كان متعلق عندك بيتحسم وبيتاخد فيه قرار، إذا كان منك أو من الطرف الآخر يا برج العذراء.
اي حاجة هتسيبها متعلقة هتتعبك اكتر. اي حاجة هتسيبها متعلقة هتتعبك اكتر. عايزة اقول لكم كمان هنا بالنسبة للطاقة العاطفية يا برج العذراء، فانا بشوف ان البعض منكم هنا في رجوع ما بينه وما بين الشريك تاني، في تبادل في المشاعر لسه ما بينك وما بين الشريك يا برج العذراء، لسه بيحبك، لسه بيفكر فيك، لسه في طاقة اشتياق، لكن هنا كمان في طاقة ندم، طاقة ندم على الانهيار او على البعد اللي حصل ما بينك وما بينه. آم، يمكن البعض هنا بيقعد يفكر في الشريك كتير ويقول يا ترى هو نساني، يا ترى هو بيفكر فيا، يا ترى هيرجع، يا ترى ندمان. عايزة أقولك دلوقتي يا برج العذراء إن بالفعل الطرف الآخر هنا أو الشريك هنا ندمان، ندمان ومحتار، ندمان ومحتار وحاسس بفراغ. فبشوف هنا ان يكون في احتمال للرجوع ما بينك وما بينه تاني، في احتمال للرجوع او محاولة للتواصل ما بينك وما بينه يا برج العذراء، بس القرار ده هيكون في ايدك المرة دي، انت اللي هتكون متحكم، يا تقبل الرجوع يا ما تقبلش، حاجة ترجع لك. طيب هنشوف كمان لو مرتبط، هنشوف طاقة المرتبطين. طيب انا بشوف هنا ان انت في خير جايلك يا برج العذراء، بشوف هنا ان المرتبطين ممكن العلاقة ما بينكم مش احسن حاجة، في توتر، كل واحد متوتر وبيكتم او بيخبي او بيداري عن التاني، كل واحد بيخبي كلام جواه، كلام ما اتقالش، او انت قاعد هنا في طاقة انتظار يا برج العذراء من الشريك ان هو ياخد خطوة معينة، ان هو ياخد قرار معين، ان هو ينفذ وعد اداهولك، او ان هو هنا لو انت منتظر منه امور مادية فيجيب لك الفلوس اللي انت طالبها منه دي. في البعض منكم هنا منتظر شيء من الشريك ومنتظر ان هو ياخد الخطوة وينفذ ده، قاعد في طاقة انتظار. طب هو هل بالفعل هينفذ؟ بشوف ان هو بينفذ، بشوف هنا ان هو بينفذ يا برج العذراء. عايزة اقول لكم هنا ان الشريك حاسس انك اتغيرت، الشريك حاسس ان انت اتغيرت معاه يا برج العذراء. اتغيرت ازاي؟ بقيت في طاقة هدوء، او انت هنا ما بقيتش متعلق بيه زي الاول يا برج العذراء، بيحسك هنا ان انت بقيت هادي، او ان انت مشاعرك اتجاهه بقى فيها برود شوية، مشاعرك اتجاهه بقت فيها برود شوية، فالشخص ده بقى قلقان. فبشوف ان العلاقة هنا ممكن عند البعض منكم العلاقة معلقة، مش قادرين تاخدوا قرار اذا كنتوا تكملوا في العلاقة ولا تنفصلوا، لكن انا بشوف هنا ان العلاقة دي محتاجة قعدة صريحة ما بينك وما بين الشخص ده، ما يبقاش فيها شد وجذب، يعني كل واحد يتكلم ويطلع اللي جواه، كل واحد هيقعد يتكلم وتطلعوا اللي جواك وتصفوا النية لبعض، يا هيبقى في بداية جديدة عند البعض منكم، يا إما هيبقى في فتور في العلاقة أو سقوط بشكل كامل في العلاقة دي. طيب بالنسبة للعزاب، هنشوف دلوقتي طاقة العزاب. يلا اللي وصل معانا لحد هنا منساش نحط لايك والكومنت الحلو بتاعنا. بنشوف طاقة العزاب. طيب بشوف هنا يا برج العذراء ان انت متردد، يمكن البعض في عنده شخص في حياته، في كراش، في حد انت ممكن مش شايفه، في حد بياخد خطوة او في حد متقدم لك، لكنك في طاقة تردد وطاقة حيرة، والبعض الاخر هنا كأنه عايز ياخد خطوة اتجاه شخص، لكن برضو في تردد وحيرة، مش قادر اذا كان يقرر اخد الخطوة دي فعليا ولا ما خدهاش، خايف ان هو يبان شكله مش حلو، خايف ان هو يترفض، خايف ان العلاقة ما تبقاش كويسة، ففي طاقة خوف. فانا بشوف هنا كمان ان في عند البعض منكم شخص من الماضي بيفكر فيك، بيراقبك، ممكن يظهر تاني في حياتك، هيظهر برسالة مفاجأة بالنسبة لك يا برج العذراء، لكن هل الشخص ده مناسب ليك ولا انت هترجع عشان طاقة الحنين والاشتياق اللي عندك بس؟ فانا بشوف ان الكروت بتاعتك هنا بتحذرك، اللي هو بلاش ترجع لنفس الدايرة اللي انت كنت فيها، يعني ارفع سيفك في وشه، ارفع سيفك في وشه، بلاش ترجع لنفس الدايرة اللي انت كنت فيها تاني، لان العلاقة هترجع زي ما كنتوا
اون واوف، هترجع زي ما كنت اون واوف، لان البعض اللي بيسمع القراءة هنا العلاقة ما بينك وما بين الشخص ده كانت اون واوف كتير. فاسأل نفسك، هل الشخص ده اتغير، ولا انت اللي ضعفت، ولا انت اللي اشتقت له وعايز ترجع؟ تعالوا كمان نشوف طاقة العمل والمال بالنسبة ليك يا برج العذراء في شهر يناير 2026 هيكون فيها ايه. طيب انا بشوف ان في خير جايلك يا برج العذراء، ان شاء الله باذن الله في خير جايلك. بشوف هنا ان انت في عندك ترتيب اوراق، عندك تخطيط لشيء، يعني بتخطط لشيء، بتخطط لمشروع، بتخطط لسفر، بتخطط لنقلة من شغل لشغل آخر يكون أحسن وأريح بالنسبة لك يا برج العذراء. فأنا بشوف إن أنت بتخطط لشيء بشكل حلو جدا ومش هتكون مندفع في الخطوة دي. بشوف كمان إن البعض منكم في فرصة شغل هنا أو عرض من مكان، والمكان ده هيكون مناسب وهيكون مريح ليك يا برج العذراء. البعض منكم هنا كمان ممكن يكون بيفكر ان هو يعمل مشروع خاص بيه، يعني هنا ممكن هتاخد خطوة ان انت تفتح مشروع خاص بيك يا برج العذراء، وده كمان هيكون مشروع ناجح بالنسبة لك. بالنسبة للأمور المادية أنا بشوف إن في هنا تحسن تدريجي عندك يا برج العذراء، في تحسن تدريجي، في فلوس جايالك إن شاء الله بإذن الله. الفلوس دي ممكن تكون كانت حد واخدها منك، فلوس متأخرة، كنت انت طالب يعني تاخد قرض او شيء من البنك، فبيجيلك الفلوس ده او البنك بيرد عليك، او من مصدر هنا انت كنت فاكره خلاص، يعني ان اللي هو راح وانتهى ومن الفلوس دي مش راجعة، يعني فلوس ميتة بالنسبة لك يا برج العذراء، لا بترجع. اهم تحذير ليك دلوقتي يا برج العذراء، اهم تحذير ليك دلوقتي، بلاش توقيع عقود وانت متردد. لو حاسس ان في حاجة مخيفة، حاسس ان انت آم، في حاجة غامضة بالنسبة لك، في حاجة مش واضحة بالنسبة لك، ما تتسرعش. بلاش توقع عقود عمل وانت متردد، او توقع على عقود من غير مراجعة. انت يا عذراء ذكي جدا، بس الشهر ده محتاج صبر اكتر من الذكاء. تعالى نشوف كمان الصحة والطاقة الجسدية عندك ايه يا برج العذراء، نشوف صحتك وطاقتك الجسدية اخبارهم ايه. بشوفك هنا ان انت تعبان يا برج العذراء، بشوفك تعبان، بشوفك ان انت مرهق وبقالك فترة على ده، يعني البعض منكم هنا بقاله 10 اسابيع، بقالك 10 شهور، بقالك فترة في التعب. ممكن البعض هنا تعب جسدي، والبعض الآخر تعب نفسي وضغوطات، ضغوطات مشاكل، حاسس ان انت شايل حمل مش قده بمعنى أصح يا برج العذراء. فبشوف ان البعض منكم هنا في طاقة إرهاق، في طاقة أرق، بتفكر كتير، ما بتعرفش تنام كويس، نومك متقطع، من كتر ما انت بتفكر، لان انت البعض هنا بيفكر في امور كتيرة، عندك تفكير زيادة الفترة دي. فانت محتاج ان انت تنظم نومك، اهتم بصحتك، اشرب مية كتير يا برج العذراء، افصل عن الموبايل شوية يا برج العذراء، لان انا بشوف هنا ان انتوا بصوا انتوا مدمنين للموبايل دلوقتي. انت بتبقى يعني ماسك التليفون كده وبتنام، ولو تصحى تمسكه تاني، فلا، هدي حالك شوية يا برج العذراء، اهدوا شوية، افصل من الموبايل شوية. الطاقة النفسية بالنسبة لك أنا بشوف إن الشهر ده هيكون علاجك إنك تقول لأ على أي حاجة مضايقاك، على أي حاجة تعباك، ما تضغطش على نفسك أكتر من كده، لأن أنت هنا يا عذراء بتيجي على نفسك عشان تسعد اللي حواليك أو عشان تراضي اللي حواليك. فبعد عن أي حد بيستنزفك، أي حد، أي قرار، أي اختيار، ابعد عن أي حاجة بتستنزف طاقتك، فوق لنفسك شوية، يعني ابدأ قول بقى نفسي وبعدين الباقي ورايا. تعال نشوف رسايلك للشهر ده يا برج العذراء.
طيب برج العذراء عايزة اقول لكم كمان هنا ان في البعض اللي بيسمع القراءة دلوقتي في طاقة خصام او في طاقة زعل ما بينك وما بين حد، ممكن الشريك، ممكن خصام ما بينك وما بين الاهل، خصام ما بينك وما بين حد من اصدقائك. فبشوف ان في طاقة زعل وطاقة خصام، فخلي بالك، خلي بالك يا برج العذراء. حاول ان انت تنسحب بهدوء لكن ما تعملش مشاكل، ما تزعلش حد او ما تخليش حد يزعل منك. بشوف كمان هنا يا برج العذراء ان الشريك عند البعض منكم هنا شايفك شوية ان انت ضعيف، بيشوفك هنا ان انت مش مصدق نفسك ان هو معاك، او ما صدقت ان هو رجع لك يا برج العذراء، او ما صدقت ان الشخص ده يكون في حياتك، اذا كان خطوبة زواج او علاقة فانت ما صدقت. فبشوف ان البعض هنا الشخص ده موجود في حياتك عشان يستنزف طاقتك وبيستغلك، يعني الشخص ده بيستغلك عاطفيا. فالرسالة هنا بتاعتك تحذير قوي، ما تخليش حد يستنزف طاقتك او حد يستغلك يا برج العذراء. برج العذراء الشهر ده كمان انا بشوف ان البعض منكم هتبقوا مرتبكين شوية، متوترين، ممكن هتبقى عايز تاخد قرار في شيء لكنك مش عارف تاخد القرار ده يا برج العذراء، او انت هنا هتكون بتهرب من شيء. بالنسبة لطاقة الزعل وطاقة الخصام أو طاقة الانفصال، فأنا بشوف هنا إن البعض منكم بعد الزعل أو الخصام أو الانسحاب والهدوء بيكون في مصالحة ما بينك وما بين الشخص اللي حصل ما بينكم اختلاف، بيكون في كلام، بيكون في فرصة ما بينك وما بينه، إذا كان بقى حبيب، أهل، صديق، أيا كان. بشوف كمان هنا يا برج العذراء ان البعض منكم بيجيله هدية، بيجيلك حاجة مفاجأة بتحصل بالنسبة لك يا برج العذراء. بشوف كمان ان البعض الاخر هنا ممكن يكون عندك لقاء في شهر يناير، واللقاء ده بيكون مهم بالنسبة لك، لقاء مع حبيب او لقاء لعمل، وبيفرق جدا وبينقلك في حتة تانية يا برج العذراء. تعالوا كمان هنا نشوف رسالة التحذير ليك يا برج العذراء، هتحذرك من مين وهتحذرك تقولك ايه. طيب الرسالة بتاعتك هنا يا برج العذراء بتقولك شخص هيسبب لك أذى نفسي، في شخص وثقت فيه هيجرحك ويقولك كلام سم كتير، فخلي بالك واحذر. الشخص ده ممكن يكون راجل وممكن يكون ست، في اسمه حرف العين أو حرف الشين أو حرف الواو، فاحذر وخلي بالك يا برج العذراء. وزي ما قلنا ما تأمنش لحد، ما تسرعش، ما تاخدش خطوات اتجاه أي حاجة بدون تفكير ولا بتسرع. دي كانت توقعات برج العذراء لشهر يناير 2026. لو الفيديو لمس حاجة جواك اعرف ان الرسالة ليك، منساش اللايك والاشتراك، اكتبولي تحت في الكومنتات انا مستعد للتغيير او انا مستعدة للتغيير، عشان نفعل طاقة الشهر بكل ايجابية. اشوفكم الفيديو الجاي على خير، سلام يا احلى الحلوين.